Pour communiquer de français, cinquième année primaire, l'unité didactique numéro 6. Aujourd'hui, nous avons une leçon des préfixes, de lexique, dans la page 178 et la page 179. On va commencer par lire les phrases. Cet enfant méconnaît le danger du feu. Le conte est une histoire irréelle. La destruction de la nature est désagréable. Nabil est un enfant surdoué. Voilà. Donc, les phrases, on a des mots qui sont soulignés. On va observer et découvrir pourquoi ils sont soulignés. Donc, je lis les phrases, j'observe la forme des mots soulignés. Je découvre que il méconnaît, ne connaît pas. هنايا بحال اللي عندنا هاد لو مو كوني هو الاصل ديال ميكوني هو ان بريفيكس بلس كوني. اذا هنا شنو يعني عطانا لو كونترير. هنا عطانا لو كونترير. كوني هو يعرف، ميكوني ما كيعرفش. هنايا عاوتاني في هاد لو مو سويفون عندنا غيال حقيقه، إيغيال ماشي حقيقة، ني با غيال، شي حاجة ماشي حقيقية. دونك داك إي آر بلوس غيال عطاتنا لو كونتخير كذلك إيغيال. باش نعبرو شي مرات على لو كونتخير كنزيدو غير لو بريفيكس في لي زادجيكتيف. ديزاغريابل ني با اغريابل. دونك عندنا عاوتاني هنا ان اوتر تيب دو بريفيكس. دونك ديز بلوس اغريابل بلوس agréable. دونك هنا عطاتنا لو كونترير، هنا ما عطاتناش لو كونترير في الكلمة الأخرى، عطاتنا سيغ يعني زيادة. دونك سيغ دوي اي دوي بلوس يعني يعني إلي دوي بإضافة بزاف يعني. إذا سيغ بلوس doué. Donc, on passe à je manipule et je réfléchis. Je cherche le radical des mots suivants. Donc, هنايا عندنا عاوتاني هنايا la même chose. Donc, عندنا هنايا في هاد les mots هادو ce sont des radicaux وهادو les préfixes. إذن كذلك حنا دابا on va séparer. On va chercher le radical. شنو خصنا نحيدو؟ خصنا نحيدو le préfixe. إذن incapable. شنو هو le radical؟ capable. إذن هاد إي إن عطاتنا le contraire. capable هي ما قادرش. capable قادر. désordre ordre هو l'origine هو الراديكال. وهاد désordre عطاتنا عاوتاني حتى هي لو كونتير. دونك لو مو راديكال هو ordre. هنا surpasser عطاتنا بلوس باسي surpasser. باسي هي باسي و surpasser باسي كتر. sur يعني surcharge بحال surcharge شي حاجة زايدة. إذا لو راديكال هو لو فيرب باسي. malhonnête honnête. دونك هاد مال هي اللي عطاتنا عاوتاني لو كونترير. prédire عندنا لو راديكال هو دير وإلا زدنا له داك بري دونك كيعطينا ان بريفيكس. دونك on va lire هاد je retiens. Certains éléments sont ajoutés au début de quelques mots pour obtenir des mots nouveaux. إذن des éléments بعض العناصر من الكلمات كنزيدوهم au début في البداية ديال d'autres mots باش كنحصلوا على des mots nouveaux على كلمات جديدة. Ces préfixes expriment les idées ajoutées comme la négation. إذن مرة كتعطينا la négation، مرة l'inverse، مرة كتنفي، مرة كتعطي لو contraire، مرة كتعطي الزيادة كيما شفنا السيغ. كل مرة وشنو كتعطينا. exemple incorrect كتعطينا لو contraire. correct incorrect. déshabillé هي العكس ديال habillé. هي العكس ديال habillé. mésestimer infini fini infini. l'excès هنايا كتعطينا هادو كتعطينا لانفيرس الى نيغاسيون. هنا ليكسي يعني الزياده ultra. دابا اللي كيعطيو ليكسي هاد لي بريفيكس كيعطيو كيعطيو ليكسي يعني الزياده الفائض.
دونك ultra doux شي واحد دو لطيف، ultra doux لطيف بزيادة، لطيف أكثر من القياس، هذا هو المعنى. شنو هادي؟ سور تاكس، كاين تاكس و سور تاكس يعني القيمة المضافة. دونك quatrièmement je m'entraîne. Je recopie les listes en supprimant le mot intrus. دابا حنا غادي نقراو هاد لي مو. عندنا incomplet, indiqué, indéfini, invariable. إذا هنا خصنا نشوفو شكون هو لو مو اللي ما كيتكونش من ان بريفيكس بلس راديكال، هو لانتري. دابا إلا شفنا انكومبلي فيه ان سي ان بريفيكس و كومبلي لو راديكال، إذا هذا ما غاديش نشطبو عليه. انديفيني عندي ديفيني والعكس نتاعها انديفيني، معرف غير معرف. فاريابل العكس نتاعها انفاريابل. اذا ان هنا كيمثل بريفيكس، هنا كيمثل بريفيكس، هنا كيمثل بريفيكس، هنا لا، حيت هذا سي لو فيرب انديكي. لو فيرب انديكي هذه اصليه فيه، الي اوريجينال، داخله في الراديكال. فاريابل هي متغير غير متغير، كامل غير كامل، ديفيني معرف غير معرف، هذه هي لانترو. دونك هنايا ما عرفتش علاش خلاو لنا هذا السطر، واش غادي نعاودو نكتبوهم لتحت جو سي با. دونك حنا لانترو حنا سيبريمينا، واش نعاودو نكتبو اللي ما غاديش نسيبريميو هي انكومبلي انديفيني، وكلهم عندهم لو ميم بريفيكس. شنو هو لو بريفيكس في هذه الحاله؟ ان فاريابل. La deuxième liste, agrandir, alourdir, applaudir, allergie. هنا في هاد لا ليست كاين عندنا اللي فيهم بريفيكس عاوتاني، وكاين واحد اللي ماشي بريفيكس. اذا شكون اول اللي ما عندناش هو ابلودير. اغروندير هي ا بلس غروندير. الوغدير يقدر ال بلس اوغدير. إذا هذا البريفيكس هذا الراديكال. الليجي هي ال بلس ليجي، لو فيرب لوجي. ولكن هذا ابلودير نو. دونك شكون هو لانترو؟ هو ابلودير. بريفونير، بريتي، بريدير، بريفوار. إذا هنايا عاوتاني لا ميم شوز، عندنا واحد لو بريفيكس اللي كيتكرر هنا. شنو هو بري. إذا بريفونير هي بري كوم بريفيكس زائد فونير. لو فيرب فونير معروف. بريتي لا، بريتي هذا سي اوريجين، هو اوريجين راديكال هكا، ما عندنا من اصلا. دونك بريدير وي عندنا بري بلس دير، لو فيرب دير معروف. بريفوار اذا هو بري بلس لو فيرب فوار اللي معروف عندنا. اذا هكا ها حنا اكتشفنا بان بريتي هو لانترو. Donc on passe à la page suivante. Dans la page 179, je complète selon le modèle. إذا هنايا عندنا insuffisant، حيدنا له لو بريفيكس عطانا suffisant. إذا لا ميم شوز. دابا البريفيكس هنا شنو غادي يكون؟ هو دي. غادي نحيدو دي، غادي نحيدو لو بريفيكس دي هذا، وهنايا شنو غادي نحيدو؟ غنحيدو لو بريفيكس ام مي. هنا غادي نحيدو ا اف، وهنا غادي نحيدو اير، وهنا غادي نحيدو مال سي ان بريفيكس، وهنا غادي نحيدو ديس. سيتادير دونك هادو هما اللي لونت بالازرق هما لي بريفيكس. اذا شنو غيبقى لنا هنا؟ كودي هو الراديكال، كونطون. إذا هذا العكس كونطون، هذا كودي ديكودي تشفير، والعكس ديالها دونك ديكودي. افيبلير العكس ديال فيبلير. لا هنا كتعطينا ليكسي، irrationnel. دونك الراديكال راسيونيل. malhonnête, honnête, deux N.
déshabillé, habillé. Habillé. On passe à l'exercice suivant dont je m'évalue et je consolide mes acquis. Je complète le tableau suivant selon le modèle. Et dans le نموذج هذا déloger, contraire de loger. Donc, déshabiller, déstabiliser. Déstabiliser, on a le préfixe هو دي. إذا واش كتعطينا le contraire? Oui, stabiliser العكس نتاعها هي إذا le contraire de stabiliser. فينا نكتبوها stabiliser. Surcharge واش كتعطينا le contraire? لا كتعطينا l'excès. L'excès, voilà. Donc l'excès de charge. Voilà, l'excès de charge. شكون هو voilà sur هي اللي عطاتنا malchance. إذن هذه كتعطينا le contraire de chance. le contraire ديال chance. وهنا هي شنو؟ mal. حد سيء. déshabillé يعني déshabillé يعني لا هي habillé يلبس العكس هي déshabillé. إذن le contraire de habillé. Oui, le contraire d'habillé. déshabillé. inanimé. inanimé شي حاجة animée متحركة. inanimé غير متحركة. Donc le contraire de animé. ديال animé. إذا شنو هو in. La question petit b, je retiens le vocabulaire. هذه c'est une بحال داك retien اللي شفنا قبيله. Donc chat هي واحد لا ديسكسيون ديريكت يعني كنتواصلوا بار انترنت. هذيك هي المعنى ديال الشات. الايميل ولا الايميل كاين كل واحد شنو كيسميه. دونك سي لو كوريي الكترونيك يعني كان رساله الكترونيه. كاين الرساله العاديه ديال البريد العادي وكاين الرساله الالكترونيه. لو موديم هو واحد لاباري كي نو بيرمي دو كونيكتي على انترنت. الا بغيتي تكونيكتي على الانترنت خصك تشري الموديم كيتباع عند اتصالات وعند انوي اكسيتيرا. دونك سي ان اباري بيس جوينت ان دوكيومون كو لون جوين ا ان كوري. فاش كنصيفطو ان كوري الكترون كيمكن نزيدو سكون ابيل لي بيس جوينت. لي بيس جوينت هما المرفقات كتزيد معهم واحد ليماج ولا واحد لو دوكيمون. Donc je cherche sur internet, je note les listes de mes sites préférés. Donc les sites هما بزاف. Donc il y a plusieurs sites qu'on utilise pour chercher de l'information. Voilà, c'est la fin de cette séance concernant le lexique, les préfixes.